السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله نحاولوا نتعرفوا على لي زيفينمون د لا سوري ولا كنسميهم لي زيكوتور لي ماوس ليستنر. ملي كنقولوا ايفينمون د لا سوري تقد تكون باغ اكزومبل نتعرفوا واش لا سوري دخلات باغ اكزومبل لهاد لا فونيتر، يعني نقد ندير شي تريتمون لي ان لا سوري دخلات للانترفاس ديالنا، راها جايه فوق الانترفاس ديالنا. نقد ندير شي تريتمون ان على فوقاش مني لا سوري تخرج من الانترفاس ندير شي تريتمون معينه. نقد ندير شي تريتمون اون فوا نكليكي على لا سوري كليك، يعني نقد ندير شي تريتمون باغ اكزومبل اون فوا الكليك هو عباره على جوج ديال لي زيفينمون بريس و ريليز. بريسد لا سوري ملي كنكليكي كتكون بريسد كليكيت ومازال ما طلقت كنسميوها بريسد، وكاينه ملي كنطلق كتكون سميتها ريليز، بمعنى ملي كنكليكي مازال انا باك على البوطون د لا سوري كتسمى بريسد، اون فوا كنطلق كتكون ريليز. ولكن كاينه ايفينمون واحده اخرى سميتها كليك. كليك شنو هي؟ كتجمعهم بجوج، ملي كنكليكي ملي كنباك على لا سوري ونطلق هادي كليكد. بريسد بكت على لا سوري، ريليز طلقت من لا سوري بحال غولاشي لا سوري طلقت من لا سوري. يعني نقد نبغي مني اون فوا تكون بريسد نكليكي، يعني بريسد شنو هي؟ كليك ومازال ما طلقت. ريليز يعني ديجا بريسد، وفي ديك اللحظه الوقت اللي غنطلق من لا سوري هذيك كتسمى ريليز. دونك وعندنا باغ اكزومبل لي زيفينمون اللي كاينين مهمين. عندنا منين تدخل لا سوري فوق لا فونيتر ديالنا، منين تخرج على ديك لا فونيتر ولا البانو ديالنا، ولا منين نكليك على لا سوري ولا بريسد ولا ريليز. دونك غنحاولوا نتعرفوا على هاد لي زيفينمون كيفاش نقدو مانيبيليوهم عن طريق الاجابه على هاد ليكزارسيس هذا. هاد ليكزارسيس كيشمل اون فوا نكليكي في شي امبلاسمون في الفينيتر ديالي تافيشا لي واحد سيركل اللي هي بلان. دونك اون فوا نكليكي في شي امبلاسمون تافيشا لي واحد سيركل. نحاولوا نتوكلوا على مولانا، نحاولوا نبداو ليكزارسيس ديالنا. دونك هنا غنقولوا له extend fenêtre extend G-frame. نصوبوا الكونستركتور ديالنا manipulation mouse listener constructeur public manipulation mouse listener. نحددوا لا طاي د لا فونيتر ديالنا سيت سايز ونعطيوها شي طاي معينه. سيت سايز نورمالمون خصها تخرج لي هنايا، ها هي سيت سايز نعطيوها لا لارجور ولا هوتور ديالها 300. دونك هنا سيت الا كنت غنرسم في لا فونيتر مباشره لابد خصني انولي لي اوت اللي تيكون باغ ديفو، خصني لابد نعطيها نول. حيت الا كان عندها هي شي لي اوت ميمكنلكش ترسم في واحد الفونيتر اسوسيي ديجا ليها واحد البانو اللي عنده واحد لي اوت. يعني هنا خصني نديرو سيت لي اوت نول. موراها نحاولوا نقولوا سيت فيزيبل باش تكون لا فونيتر فيزيبل. سيت فيزيبل ترو، يعني فونيتر اللي عندها ديجا واحد لي اوت سواء في الاولويات ولا غيد ولا بوردر لي اوت ولا اي لي اوت اللي كاينين، راه ما يمكنلكش ترسم فيها. ولكن ممكن فونيتر ندير فيها بليزيور بانو، والبانو اللي انا باغي نرسم فيه يكون هو اللي اوت ديالو نول، وديك الساعه ممكن نرسم فيه، ماشي لابد نرسم في لا فونيتر ديالي كامل. غنحاولوا نديرو ابل، نديرو هنا سوبر ونعيطوا للكونستركتور ونعطيوه تيتر د لا فونيتر ديالنا. هكا انشانت كاركتير، نديرو ابل كونستركتور ديالنا نيو مانيبيلاسيون ماوس ليستنر نيكزيكوتي. دونك ها هي لا فونيتر ديالنا خرجات.
لحد الان. يعني واخا ندير اي اوبيراسيون هنا نكليكي ولا ها هي كتحرك لا سوغي ولا خرجات، يعني حتى شي حاجه ما كتوقع. علاش؟ لانه مازال ما اكتيفينا ليكوت ديال لي زيفينمون د لا سوغي. وباش ناكتيفيو ليكوت ديال لي زيفينمون د لا سوغي خاصنا لابد تكون عندنا شي كلاس كي امبليمنت ماوس ليستنر. حنا في هاد المرحله هادي عندي لا كلاس ديالي، يعني فوق ما نهضر على لي زيفينمون د لا سوغي اول حاجه خاصها تكون عندي كلاس كي امبليمنت اكسيون ماوس ليستنر. هذا ماوس ليستنر هي انترفاس فيها واحد العدد ديال لي زيفينمون د لا سوغي بريديفيني. وحنايا باش نقدو ندوزو البروغراماسيون د لا سوغي خصنا نامبليمونطيو لي ميثود اللي كاينين في ماوس ليستنر. ماشي بالضروره نامبليمونطيو لي ميثود كاملين، نقدو نامبليمونطيو جوست لي ميثود اللي كيهمونا. غنحاول هنا نكليكي نقول له اد انيكمون ميثود، خرجت لي دابا لي ميثود. ها هو ملي قلنا له امبليمونطي ماوس ليستنر خرج لي ماوس كليكد. دونك هادي فوقاش غتكون؟ هادي غاد ديكلونشا مني نكليكي في لا سوغي في قلب الفونيتر ديالي ماوس اونسرد. هادي غاد ديكلونشا مني باغ اكزومبل دابا لا سوغي ها هي ليكستيريور، مني غتدخل اون فوا غتدخل هنا غيوقع ابل هادي مباشره. نشوفوا ماوس هاد اكزايتد هادي اون فوا نكون هنا لانتيريور د لا سوغي، انا لانتيريور د لانترفاس ونخرج هنا يعيط لي لهاد لا ميثود هادي اوتوماتيكمون. ماوس بريسد كليكيت كليك كاين ولكن مازال ما طلقت، مازال البوطون د لا سوغي مازال بريسي، مازال باك عليه ما طلقتش منه. بريسد دونك هنا بوكس ومازال ما طلقت. دونك الا طلقت لوبيراسيون ديال ملي كنجي نطلق البوطون د لا سوغي كتكون سميتها ريليز. بريسد مع ريليز هما بجوج بيهم كيعطيونا كليكد هي بريسد وريليز بوكسي وطلقتي. ريليز هي هادي ملي كتطلق كليكيتي بوكسي بلا سوغي، درتي بوكسي على البوطون د لا سوغي الوقيته اللي كتطلق منه هذيك هي ريليز. غنحاولوا نشوفوا هنا غنمشي ندير غير سيسو هكا نافيشي بعدا هكا ماوس كليك كونترول زد افيشي ماوس كليك، ندير هنا اون شين د كاركتير كونترول في عاوتاني سيسو وندير جوست باش نشوف واش غيعيط لهم. دونك عاوتاني سيسو وندير هادي هكا كونترول سيسو وندير ماوس بريس. دونك هنا غنحاول انا ندخل لا فونيتر ما افيش لي حتى شي حاجه، كليكيت ما افيش والو ما دار والو. علاش؟ لان واخا ديفلوبينا هاد لي ميثود واخا درنا لامبليمونطاسيون د هاد لي ميثود ما اكتيفيناش ليكوتور او نيفو ديالاش ديال لا فونيتر ديالنا. خصنا لا فونيتر ديالنا ناجوتيو لها واحد ليكوتور، ناسوسيو لها واحد ليكوتور. دونك هنا عن طريق اد écouteur ديال لي زيفينمون د لا سوغي اد ماوس ليستنر. وشنو كنعطيوها نورمالمون هنايا؟ خصني نعطيوها اوبجي دو تيب لا كلاس كي امبليمونت ماوس ليستنر. وحنا شكون هي لا كلاس عندنا اللي كتامبليمونتي ماوس ليستنر؟ هي لوبجي كورون، هي فين حنا هي لوبجي كورون. دونك هنا خصنا نديرو 10. دونك دابا حنا شنو قلنا له غاتاكتيفي سيدي لي زيفينمون د لا سوغي، ولي ميثود اللي غتعيط لهم راهم كاينين معاك في نفس لا كلاس فين حنا. يعني ماوس كليكد هو يعيط لهاد ماوس كليكد، ويعيط لهاد ماوس انترد، ويعيط لهاد اكزايتد، ويعيط للبريسد. هادو هما لي ميثود اللي غيعيط لهم. نديرو اكزيكسيون نشوفو واش غيدير لهم لابيل. فو هذا نديرو اكزيكسيون. دونك هنا نمشي هنا هانتوما هاي دابا لا سوغي على الاكستيريور، ها هي غتدخل، ها هو قال لي انترد، ها هي غتخرج، ها هو قال لي اكزايتد. انا غندخل غنكليكي، ها هو قال لي بريسد، انا مازال ما طلقت انا غنطلق.
ها هو دار لي ريليزد موراها كليكد. على شنو هي كليكد؟ هي بريسد وريليز. ملي كدير ريليز كيعطيك هو احنا هانتوما، يعني ديما كليكد، ديما كليكد كتجي ابخي بريسد اي ريليزد، هادو بجوج. هنا كليكد. دونك هنا لي زيفينمون هاك هادوما لي زيفينمون اللي كاينين في هاد ماوس ليست. واخا دونك سوبوزون حنا بغينا اون فوا نكليكيو في نكليكي، بغيت نعرف لي كوردوني ديال البلاصه اللي كليك. غنديرلو بلس او، غنديرلو باغ اكزومبل ماوس كليكت، غنقولو اكس ايغال بلس، ممكن هاد لوبجي هذا او هو لا سوري، ناخد منو لومبلاسمون ديال لا سوري او بوان جيت اكس، هاي بلس هكا فيرغول y ايغال بلس او بوان جيت y، ها هي او بوان جيت y. حنا خدينا دابا اكس وخدينا y. دونك حنا في كليكد هاي افيشي لياش لي كوردوني ديال لومبلاسمون اللي كليكينا عليها. اكزيكوتي نشوف. دونك غنشوف انا دابا غنكليكي، نطلعو لا فونتر ديالنا كليكي، هاو في الكليك شنو عطاني؟ الكليك ديما كتجي مور بريسيد ولا يزيد، هاو عطاني لي كوردوني. كليكي هنا اكس 15 y 45، كليكي هنا 271 نص تقريبا لا فالور. دوك هنا نص الطريق، اي بلاصه كتكليكي فيها كيعطيك لي كوردوني ديالها. واخا حنا بغينا اون فوا نكليكيو، يعني ممكن نبروغرامي اي وحده فيهم، نقول له ملي تدخلها شنو دير، ملي تخرج يعني نقدروا نديرو ديفلوبمون لاي ايفينمون د لا سوري هكا. يعني دابا راه اليكوت اي اوبيراسيون كتوقع في هاد الانترفاس ولا ايفينمون د لا سوري كتوقع في هاد الانترفاس راه ممكن نبروغراميها. دونك حنا كان الهدف ديالنا من ليكزارسيس هو انه اون فوا نكليكي يافيشي لي واحد سيركل. اول حاجه الا بغيت نافيشي نرسم شي حاجه، نديسيني شي حاجه، خصني لابد اوبجي جرافيكس. هنا جرافيكس غنقول له جي ايغال جيت جرافيكس. هاد جيت جرافيكس بحال اللي كنريكوبيري واحد لوبجي مكلف بالديسان اسوسيي ديجا لا فونيتر فين حنا، هو متكلف. كنقول له عطيني بحال نقدروا نقولوا البروش، عطيني الفوشات، قلت له عطيني باش نرسم. دوك هنا يعطاني ياش، عطاني الاداه اللي كتمكنني انني نرسم في لا فونيتر فين حنا، حيت ملي قلنا له جيت جرافيكس هاد لا فونكسيون جرافيكس فين كاينه؟ راه كاينه في جي فريم. قلنا له عطيني الوسيله ديال الرسم اللي اسوسي لا فونيتر فين حنا. موراها نقد نقول له انا باغي نرسم، نحدد لا كولور لا بغيت، نقول له سيت كولور، نقول له سيت كولور ونعطيه لا كولور اللي بغيت. باغ اكزومبل نقول له لا كولور دو ديسان بغيتو يكون هو كولور بوين ريد، بغيتو يرسم بلا كولور روج. هاي دونك هكا غنرسمو اللي بغينا. غنقول له جي بوين سيت، جي بوين سيت. دابا نقدروا نرسمو، نقول له دراو ديس اي حاجه ديسان دراو. هنايا رسم اللي بغيتي، شوف شحال ديال بغيتي ترسم لين اوفال بوليغون شنو ما بغيتي ترسم نقدروا نرسمو هنايا. دونك حنا الهدف ديالنا نرسمو سيركل، غنديرو دراو اوفال. بيان سور ممكن تكتشفوا هاد لي فونكسيون كاملين. غنقولوا دراو اوفال، ها هي دراو اوفال. غنعطيو هنا لي كوردوني فين هي لومبلاسمون نرسمو، شنو هو اكس، هو البلاصه فين كليكيت. انا باغي نرسم في البلاصه فين كليكيت. نمشي لهنايا ندير هكا كونترول في y هي او بوين جيت y. لا لارجور دابا هنا لا لارجور ديالها هو باش تكون سيركل خصو يكون العرض والطول. هاد اوفال كترسم لي اوفال، يعني انا لا ما بغيتش تكون اوفال بغيتها تكون سيركل خصني يكون قد لا لارجور قد لا هوتور. غنجربو هنايا 20 باغ اكزومبل 20 ونشوفو شنو هي الريزولتا. يعني شنو كنقولوا له اون فوا نكليكي عطيني لوبجي اللي مكلف بالديسان في لا فونيتر ديالنا. دونك جي هو اللي مكلف بالديسان، قلت له لا كولور دو ديسان غتكون هي روج، قلت له رسم لي اوفال في لومبلاسمون فين كليكيت. اكزيكوتي مشي هنا هكا كليك
عطاني في البلاصه اللي كنكليكي عليها كيعطيني اوفال. الا انتبهنا واحد الحاجه، شوف البلاصه اللي فين كنكليكي ما كتجينيش ديك الراس ديال البوانتور في الميليو، يعني نقد نقول له بغيتو يكون في الميليو، هانتوما بحال اللي ديك البوانتور د لا سوري هو ديك ليكستريميتي، ياش يعني دغوات اللي كاينه غوش اون هو، هذا كليكي انا كنكليكي هنايا وهو تيرسمني. انا بغيت البوانتور د لا سوري يبان لي في الوسط هنا. الحاجه الثانيه انا بغيت هادو يكونوا دي ريكتونغل دي سيركل اللي هما بلان عامرين. دونك غنمشي نقول له هنايا دراو، نقول له فيل اوفال، بغيتها تكون بلان، فيل اوفال، فيل اوفال هاي. دونك قلنا له اسيدي رسمنا واحد لوفال اللي هي بلان. اكزيكوتور بعدها كنشوفوا واش الاوفال غتكون بلان. كليك كليك كليك، البلاصه اللي غنكليكيو عليها يعطينا اوفال بلان، البلاصه اللي غنكليك. مي مازال البوانتور د لا سوري بغيتو يجيني في الميليو، يعني البلاصه اللي نكليكي فيها تبان لي البوانتور د لا سوري في الميليو، ما يبانش كاحس. دوك هنا شنو خاصني ملي نجي نرسم اكس باش يجي الدسان في الميليو، شنو خاصها اكس ديال الدسان ما تكونش هي لومبلاسمون، تكون او بوان جيت اكس بلاصه فين غنرسم او بوان جيت اكس موان 10 باش يطلع بالنص لا مواتي، حيت باش يجيني في لا مواتي البوانتور د لا سوري، و ايغريك موان 10 ونتستي. حيت علاش لهنا عندي 20 وهنا عندي 20. اكزيكوت اوكي كليك، شوف بوانتور د لا سوري. حيت قلت له ملي جيت ترسم خذ هذوك لي كوردوني فين عندي لا سوري ونقص عليهم 10، وهذيك هي البلاصه فين غترسم لي، يعني هو كيبدا الرسم من هنا، واخا انا كليكيت هنا هو كيبدا الرسم من هنا. حيت قلت له خذ اكس موا 10 يعني اكس غتكون من هنا، و ايغريك موا 10 يعني اكس موا 10 هو يجي هنا، ايغريك موا 10 يطلع هنا. داكشي علاش حنا كنكليكي البلاصه اللي كنكليكي فيها تيدير لي هاد فيل اوفال. ماشي لابد بيان سور نبروغرامي ماوس كليكد، كانت اي وحده بغيناها هنايا نبروغراميوها. دونك اي وحده بغينا نبروغراميوها نقدو نكوبيي هادي هكا، كوبيي، ولا ناخد هي هادو غير باش نشوفو بريسيد. نمشي للبريسيد، هي هنا كول. هنا غنرسم بلا كولور روج، قلت له ملي نكليكي هنا نديرو غرين باغ اكزومبل، اجيو اكزيكوتور. دونك دابا انا عن بك شوفوا كليك، دابا انا مازال باك مازال ما طلقت، يعني شنو هو مازال بريسد. ملي كتكون مازال بريسد راه روج. دونك انا ملي غنطلق ولات كليكت، شنو كليكت عيط لا فونكسيون كليكت وغيرسم لي في نفس لومبلاسمون بالفير. دوك هي روج فير حيت راها بريسد مازال ما طلقت. اون فوا نطلق عطيها لي نا ياش عطيها لنا، عطاني ليز ما عطاش كليكد. دونك كليك كليك، هادي وقع فيها شي خلل في المنظومه ديالهم. دونك هنا كتكليكي وشنو كيدير كيرسم لك راه ديما كليك انا بوكس طلق، كليك طلق، كليك انا مازال بريسد راه بريسد نطلقها هي ولا سبوش. كنتمنى ان تكون هاد ليكسبليكاسيون ديال هاد ماوس ليستني تكون واضحه. بيان سور اللي عنده شي اسئله ولا اي اقتراحات ولا اي اضافه ولا اي استفسار على شي حاجه يقدر يسولنا عليها في الكومونتير. مرحبا والسلام عليكم.